للمواقف الصعبة رجال حاسمون. انتوا الرجال وانتوا اللي حسمتوا يا جماعة، انتوا الرجال وانتوا الكبار وانتوا ملوك الاصوات. اقسم بالله يا جماعة ماني عارف كيف بدي اتشكركم، بس يا اخي في شيء مجنني، في شيء مجنني ما عم براسي. شو هي اللجنة يلي قصدها عنا كرة break؟ شو هي اللجنة؟ اللجنة هي الجمهور. نحن صناع محتوى، نحن مش لعيبة لحتى نحقق دوري أبطال ولا نجيب أهداف. نحن الجمهور هو اللي بخير، مثل أي جائزة بخير فيها الجمهور. جائزة اللي أخذتها سنتين على التوالي، Joy Award، أكبر جائزة بالعالم، الجمهور بخير، ما في لجنة. الجمهور بصوت وأعلى صوت هو بيفوز. شو هو اللجنة؟ هيدي اللجنة بصراحة منا فايدة براسي، منا فايدة براسي. أحكيهم للجماعة قولوا في لجنة، ما عم بقدر اخذ معلومة منهم. شو هي اللجنة؟ 41% فرق، مش آلاف، فرق عشرات الآلاف. بالآخر يكون في لجنة. مع احترامي كلمة لجنة، إذا بدك تختار غيري بده يكون في وسايط، لأنه كل شيء قدام عيونكم واضح. 41% فرق عشرات الآلاف، عشرات الآلاف. طبعا الظلم نحن ما بنقبله أبدا، ما بنقبله، وإن شاء الله هيدي الجائزة لإلنا حنستلمها. غير هيك الظلم مستحيل نسكت عنه. كل التحية، كل الاحترام للجميع.